السلام عليكم. بنتابع كلامنا عن الفيتامينات. إذا كنتم تشعرون بتعب بعد أي تمرين بسيط وحتى تورم في العروق الدموية، فقدان المظهر الصحي للعضلات، حتى الجروح ممكن إن هي ما تلتئم بسرعة، بما معنى شفاء بطيء للجروح. يا ترى إحنا شو يكون ناقصنا؟ ينقصنا فيتامين إي. ماذا يفعل فيتامين إي؟ وش يسوي لنا؟ هو مانع للتأكسد، يحمي الخلايا من الضرر ويقاوم السرطان، ويحسن أيضاً التئام الجروح، يمنع حدوث الجلطات الدموية. الكميات الموصى بها وأول كميات المثلى: الأطفال 70 ملغ، أما البالغين من 100 إلى 1000 ملغ. أفضل مصدر للغذاء: الفول السوداني، بذور السمسم، التونة، السردين، البطاطس الحلوة، السلمون. المساعدون حق فيتامين إي واللي هم يعملون معاه فيتامين سي والسيلينيوم. ودمتم سالمين.